اليوم يوم تاريخي، اليوم كأس العالم، اليوم النهائي. اعتقد في كثير ناس ما حتقدر تحضره لان هي مباراة اهلية محلية، بتعرفوا يعني انه للبرشلونية فالمدريدية حرام يحضروها يعني. okay بس يعني بنحضرها سوا اللي بده يحضرها. المهم كيفكم، شو الاخبار؟ ان شاء الله بخير. اليوم المباراة بالليل على الساعة 11 بتوقيتنا، بتوقيت دبي، فحنروح نحضرها، حيكون في اجواء. ومين ما جاب جول مبسوطين، مين ما طلع عادي، تاني ربع. لدرجة ممكن لا تدخلي، ممكن لا تلمسي. بدي اتدخل. تلمسي لدرجة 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 تحكي التليفون بحاله. okay عادي اتدخل هيك بدون ما اقرب. هيك بس جبينك لو سمحتي. ايوه لا احكي. تخيلوا انه انا بشجع ارجنتين وبشجع اسبانيا، ليه؟ لانه ميسي ولامين يامال، فقررنا اليوم انه غيث يلبس ميسي وانا لامين يامال، لانه ما حالبس ميسي. ميسي كيف بدي البسه؟ اسمع، البس تيشيرت بارجنتين. كنت جاي اتغزل فيك. okay. لانه ميسي اسطورة، فبده اسطورة يلبس كنزه ميسي. okay، ولامين يامال الاسطورة اللي جاي، فهي هي انا، وانا ان شاء الله حصير اسطورة بعدين. فلت منك التواضع، بس شوفي وين تحت الكرسي، يمكن وقعت. ما فيني غازلك بدون ما غازل حالي. يا جماعة اليوم حتكون المباراة ان شاء الله حتكون كثير حلوة. حتكون حلوة بكل الاحوال يعني. شو عم تعمل؟ شو عم تعمل؟ بحب انا انت ليه هيك اعلانات اعلانات هيك هيك تجي. خلص بحب امسك هيك كمان شوي بكلة شعر بقطع ديتي هيك، انا حر، اتركيني بحالي، ال story تبعي انا بحكي اللي بدي اياه. تشرب ميتي. والله العظيم عصبتيني، ما عادش بدي اصور. المهم انا من لما رجعت من السفر ما صورت، بس حاب اقول لكم انه السفرة كانت تقريبا، احكي لكم شوي عن السفرة. ما في داعي تحكي عن السفرة، بدي احكي عن السفرة بعد تدخلي فيني. okay okay عم بتصرخ على واحد عامل، شوفوا كيف بيعاملها. المهم سافرنا تقريبا اسبوعين، okay بهالاسبوعين مرضت مرضت مرضت. المهم يا جماعة بعد بهالسفره اللي كانت اسبوعين مرضت انا 3 مرات، okay، وبالطريق للرجعه لهون كمان مرضت، كنت كل مرة امرض فيها اخذ ابره سيروم، ال IV drip، ومليون قصة، كانت حالتي حالي يعني، كل مرة ها امسك حالي، ها حط ابره. فلما رجعت من السفر كنت طول الطريق الطيارة تقريبا شي 9 ساعات وربع، ميت تعب، ميت هلكان. وصلت لهون على السريع من شو اسمه، من الطيارة على المشفى، كمان اخذت IV drip، وثاني يوم كمان. فالحمد لله هلا صرت احسن بكثير، وهلا لحتى رجعت نشطت يعني ورجعت حالتي طبيعية، فالحمد لله السفرة كانت جميلة. وبس والله مش مهم اللي حكيته، بس عادي يعني انا مبسوط. مشان هيك عم بدخل وشي، مشان انا مبسوط، مشان العالم تنبسط، يكونوا عم يشوفوا view حلو مع كلام. اي view؟ شبين مطار. عم تتنمر على جبهتي. under construction. شو قصدك؟ لسه صراحة حق معك. حطوا له طيارة. المهم رايحين عند بيت اهل ساره لان في لا لا انا ماما متراكم عليها. ايوه تراكمات، متراكم عليها تخرج ادم، متراكم عليها عيد ميلاد سامي. خلصت سالفتك، اعطيتك حقك بالحكي، خلص لا تحكي اكثر لو سمحتي. انت اليوم وقع. ايه انا سنابي وحر فيه. المهم متراكم عليها اعياد، متراكم عليها عزايم، متراكم عليها ما في معك. مش مهم اصلا، مش متراكم عليها شيء، هذا كله كذب. هي غيث بس رايح ياكل، انا بس رايح اكل وهي كل شيء عم تحكيه كذب. المهم جايبين شوية اشياء حورجيكم عليهم هلا، او انا مش حورجيكم اياها، حورجيكم. انت شو بس بدك تحكي؟ على ال story اقسم بالله غصبا عني. تفضل شو؟ okay اعمل لهم هيك، بفرجيكم مواهبي. You are intervening with the accelerator pedal. عيدها عيدها. الصوت تبعهم. You are intervening with the accelerator pedal. You are intervening with the accelerator pedal. نفس الصوت. أنا هي سيري. ليه السيارة عم تحكي هيك؟ هاي انت oh my God، مش طبيعي نفس الصوت، الله اكبر. لا اله الا الله، اشهد ان لا. وصلنا على المباراة ال final. ال final هي بداية لامين يامال ونهاية مسيرة ميسي بكأس العالم. المباراة حتكون نار على الحالتين، حنطلع فرحانين لأن يعني حدا حيفوز برشلونة يعني بالأخير، فنحن ممكسين حاليا. شوفوا معي أصغر مشجع إسباني. أنت مع إسبانيا ولا بس لابس هيك؟ مع لامين يامال؟ أيوه. هذا ال poster. poster ارجنتيني؟ لا، كريستيانو. كريستيان. يا imposter، بدك تعيش الجو معنا، بعرف. عادي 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 عادي، بسمح لك بسمح لك. شوفوا لي المكان، wow wow، حتكون مولعة مولعة مولعة. Wow. ليكو هذا مدريدي ما عنده شيء، لا حاله ملان، قلت له تعال احضر معنا، والله عيب يعني، عيب نتركه. ميسي ما راح يفوز، حرام. ما راح يفوز. خلاص خلاص. لا تصورنا، ما راح ندخل جول، ما راح ندخل جول، لا هلا ولا بعدين يعني، هلا لا تصور وبعدين لا تصور. اذا مستني جول والله ما راح ندخل جول ان شاء الله. يعني ما حتخلص اللعبة؟ راح تخلص لاسبانيا. طيب انا مع اسبانيا والارجنتين. ميسي ما راح يدخل جول. عادي. المهم ميسي ما راح يعني هالحركه، ميسي ما راح يعملها هاي الحركه. عادي. لا لا. تفوز. لا لا. تفوز اسبانيا. عامل لي نفس الحركة اللي جنبك، حاط لي قميص، قال اذا فاز ميسي بفتح هيك، اذا خسر بعمل هيك. ايه. لا طبعا حبيبي، لا. نص فريق اسبانيا برشلونه. نصهم مليون لابسين ارجنتين واسبانيا. المهم ميسي، انا مش انت ليش جاي؟ انا مشكلتي بميسي. انت ليش جاي؟ انا جاي ادعي الله ميسي ما يمسك الكاس، ما راح يمسكه. لعيون كريستيانو قال غاب الاسد، الفيران صارت صار لها قيمة. حبي شو فهمك كرة القدم؟ حبي براسك حبي. شو فهمك بال football؟ حتى ما بفهم. انت شو فهمك؟ حتى ما بفهم، حتى ما بفهم، اللي بفهم انه ميسي احنا جايبينك ترفع الكاس بس. كريستيانو عمك. حبي هذا عمي عمك. كريستيانو عمك. هذا عمك وعم عيالك. لا لا، كلهم هيك. دخلوا الوحوش، دخلوا الوحوش. معكن يا مدريدي يا تافه يا تافه، لابس اسود، شو عزا عزا على فريقك؟ زعلان على الجزائر والاردن ومصر. عزا قوم روح، انت هي اخرتك هذا الكاس. شفتوا المدريدية كيف يصيروا؟ شوفوا. الله يا خالتي، والله فهيم. الله يا خالتي، والله بتفهم. اختي يا حلوة. مين هاد ميسي؟ مين هالزبالة؟ انت وك انت من يوم يومك قول عندك انت انت خواجه، انت خواجه، دخيل دخيل ربك خواجه، هاي الخواجه علم. المدريدية جنوا، اقسم بالله ولا فيوز المدريدية. لا تستعجل مثلي، لا تستعجل مثلي، لا تستعجل مثلي. جول جول جول، حتى لو ما كان جول عادي. هدي هدي هدي. نرجع بناخده بعد شوي. غيرنا مكان عشان نخلص منه. شوف شو خلاص. يمشي يامال. هل عندي؟ انت مدريدي، مدريدي. وهربتوا وهربتوا. انتوا مدريدية. جول! جول! اسبانيا! اسبانيا! ايوه ايوه، هذا اللعب. يا اخي شو بدي اعمل فيك؟ قربنا. ايه. لتوريس. يلا يلا يلا. عود. ليه؟ ما قلت اذا خسرتوا نمسح فيكم الارض؟ انا ما نمسح الارض. والله عود عود. انت مدريدي، انت مدريدي، ما دخلك. انت اللي قلت، انت قلت، انت قلت اذا خسرتوا نمسح فيكم الارض. وين وين؟ هيك على الزعير مسجله. انا ورجيني. انت حكيت. ورجيني اياها. انت حكيت. عاش اسبانيا. الرقصة الأخيرة كانت بدموع، ليست دموع الخسارة بل دموع الوداع. هنا في نيوجيرسي ينهي ليو مشواره مثلما انتهى مشوار مارادونا مع الاختلاف. يا الله زعل. معه اياها، بس حط لك شي صوره معه اياها، رفع مثلا اليورو، ايه بس ما معه كاس العالم، ما معه كاس عالم هو. انجنوا انجنوا انجنوا. هي اشكال. انجنوا المدريديه. ليك ليك. هي اشكال. ليك ليك. رونالدو حبي. ليك انجنوا المدريديه، اقسم بالله يا زلمه. تفضل، طالع من سنه من الكاس العالم وبيقول لك كريستيانو عمك.